على حسب واش سمعت، انت كنت صغير طلعت à l'âge de 20 ans. Donc est-ce que tu penses que الواحد كي يطلع صغير تجيه سهله، ولا الواحد كي يطلع déjà واعي و déjà mature تجيه سهله اكثر؟ Donc انت est-ce que tu penses que تطلع صغير وراك تتعلم تما ويجوك صعوبات اكثر، ولا تطلع déjà راك على بالك واش كاين وعندك شغل عندك bagage وعلى بالك واش راح يصرى تما، باش كي تلحق تما تكون واجد لل choc اللي راه جاك؟ صح، انا كي نجاوب على الاسئله تاعك نحاول نجاوب من معتقدي انا. Exactement. من واش جربت انا. باش ما نقاطعكش، est-ce que كي راك رايح تريبوندينا، راح تريبوندينا beaucoup plus على الغربه في ماريكان ولا الغربه en général؟ كي تقول ماريكان تقدر تقول en général. D'accord. Parce que امريكان دوك هذه دوك نروحوا ليها. قلت لي السؤال تاعك هو انه est-ce que الواحد كي يروح 20 سنه، est-ce que الواحد كي يروح يكون صغير 20 مليحه، ولا كي يروح كبير يكون متشبع؟ من هذا الامر تعود على الحاجه اللي قلتها لك على التربيه تاعو كيفاش كبر. كاين ناس اللي انا لو كان نشوفه حاليا، بحكم انه تعيشت في الغربه، ويقول لي اني حاب نروح الماريكان، كي نعرفوا كيفاش هو عايش هنا في الجزائر نقول له خطيك. نقدر نقول لك خطيك. كاين ناس نشوفهم بالك 18 سنه، نشوفوا كيفاش يهدر، كيفاش يرياجي، كيفاش يخمم، كيفاش يشوف للحياه، كيفاش هو مسطر حياته، نقدر نقول لك انت تروح وتنجح. بصح لو كان انا هذه حاجه ما جربتهاش ما نقدرش نهضر عليها، لانه هذا السؤال نسبي، كاين ناس يخرج عليهم، كاين ناس ما يخرجش عليهم. انا نصيحتي لاي واحد surtout اللي يخمم في الغربه، سواء كانت في فرنسا، امريكا، كذا، لازم يسيي حاجات في بلاده. لازم يسيي حاجات في بلاده، وفشل ما فشلش، نجح، النجاح هو هذيك التجربه اللي سياها هنايا، لانه قادر هذيك التجربه اللي سياها هنا ونجح وفشل، كان يروح للغربه ويسيها قادره تنجح له. بصح imagine انت تروح وانت فارغ، ما كنت مجرب والو هنايا، تلقاه يخدم يدير 200 مليون في جيبه اللي يقدر يدير بها projet، يروح لهنا الكاش بلاصه سطيف ولا العلمه ولا يشري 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 عفسه product، يبيعها برك. هذه ما يديرهاش، واش يدير؟ يرفد هذوك الدراهم، وهذوك الدراهم capable يكون لايمون في عامين ولا 3 سنين. ما نبغيوش بلي يزيد 3 سنين واحده اخرى تولي 400، يزيد 3 سنين 9 سنين عنده 600 مليون، يدير فيهم بزاف حاجات. يعني الفكر المالي ما عندناش بزاف، رانا ناقصين بزاف. صح، c'est vrai. So انت تلايم هذيك الوسمها وتديها وتروح، وانت راك خدمت غير باش تلايم وتروح للغربه، ما عندك لا bagage، ما عندكش français مليحه، ما عندكش anglais مليحه. مع انا دائما ننصحهم نقول لهم اللي يعني من وش انا نشوف، انا كانت غابرتني اللغه الانجليزيه، انا رحت لا اتقن اللغه الانجليزيه. Justement.